اسبانيا خوات والمغرب ما دخلتلوش الجاليه. فين مشات هاد الجاليه؟ ما فهمنا والو اخوتي. هنايا بنادم اللي تهضر معاه كيقول لك انا ماشي للمغرب، الناس د المغرب كيقول لك الجالية ما كايناش. فين مشاو؟ والله ما فهمت شي حاجة اخرى. ويمكن بداو يعيقوا اخوتي، بداو يعيقوا واقيلا. كيقول لك انا نمشي لتايلاند خسر ما نعرف شحال، تنقام لي شي 2000 الاورو، نمشي في حالي باريس حقا هي هنايا ما تنقام لي شي 2000 الاورو. هو المغرب خصني 4000 5000. بنادم واقيلا بدا يعيق. الدرهم انتم عارفين كيعمل القرون في ديك الساعة ملي كتهود. ما فهمت والو اخي، والله ما فهمت. يمكن الناس كيهودوا واحد العام والعام اللي موراه كيمشيو لدولة اخرى. يمكن اللي عنده والده بزز منه غيهود، وليداتو غادي يهبط، غادي يدوز الصيفية ديالو، يقدر يدوز جوج سيمانات في المغرب وجوج سيمانات في جهة اخرى. حيتاش ديك جوج سيمانات الثانية الا قلنا يخسر 1000 الاورو ولا 2000 في جهة اخرى، يقدر يخسر اقل من هذاك العدد هذا. حيتاش بحور المغرب فين ما مشيتي انتم عارفين كلشي كيعمل قرون، ولهذا بنادم كيفضل يمشي لشي جهة اخرى. كيقول لك بعدا انا شفت واحد الجهة اخرى من غير المغرب، كيحاول يبدل، يتسارع، يشوف بعينه، ماشي كل عام المغرب كل عام المغرب كل عام المغرب. بنادم كيبقى يقنط شي شوية. انا الحاجة اللي محيراني هي هنا الدنيا خاوية والمغرب الدنيا خاوية، فين مشات هاد الجالية الله اعلم.